عطتك؟ انا قلت لي على العار. الله يا بتول. ليه بتول دي وقت شفته من بعيد يعني. صح؟ واو. وهيك بتتلج بتبت. شو ما احلى حسين بالنسجية. اصور والله بدي صورة. هلا تصوريه بعد ما قام؟ هلا شافته ولا قاعد غاد بيونس. عينهم ملون البنات. لا حلوة. انت قاعد بالكلام يعني. على فكرة انا شعر قوي. شعر يعني مو اسم الله بصراحة. لا والجو حلو مش انه يعني مش بارد. الله طلع اسم الله. خير خير. والله الوديعة عندي الله. هنا. هذا يطلع. حتى يصير شراشة ترجع له. السامع يصير. ماله؟ يجي 5 دولار. بكره